صلحت حاجه، عملت حاجه؟ لا، ما عملت حتى شيء. وحده تصبتش essence، ما صبتش حاجه، عملتش حاجه، مشيت اي مشيت صبتش essence من الشارع، صبتش؟ ممكن. من اي باهي، من وقتها بدات تطفطف. بدات تطفطف. باهي. هزيتها ال mécanicien، شاف منها، عديتها على ال diagnostic، ما خرجت حتى شيء. حتى شيء، باهي. بدات بعدين تخرج لي دخان يحشم انت. شنو لونه؟ دخان اكحل. اكحل، باهي. هزتها التاج هذاك. اسمه تاج، اي. شاف من تبع لي ال injecteur ات ومنا، قال لي ما حتى شيء. هذه قد يكون هو ولا مش عارف ال chambre، قال لي ال chambre هذه ساعات ما تمشيش. ال injecteur ات ما بيهم حتى شيء، يخرجوا في 12 فولت ولا 14 فولت مش عارف. قال لي به. هزيت mécanicien في مونبليزير. نحل ال culasse. باش يشوف، ما لقى حتى شيء. هزت ال culasse، فما شركة في الصفاقسيه في بحر الازرق. يقيسوا ال pression تاع ال culasse. قال لي ال culasse بتاعك ما بيه حتى شيء. راسك حاجة بركه، ما دامك حليت بدلها براويلات. تاع 16 كا. قال انت حليت و c'est le moment باش تبدل. ورجعنا رجعت لها cache ها جديد و cache l'admission، l'échappement و l'admission و joint culasse. رجعتها كل شيء وصبيت لها ماء، بدا من وقتها بدات تحس فما fuite بتاع ماء، تنقص لي في الماء. mais ال problème قاعدة هي بيد ال chambre هذه كانت اش طلع l'injecteur مضروب. مشيت تستيت لها injecteur ات، نحاها، حتى في appareil في البحر الازرق واحد انا قدام عينيك تبدا واحدة منهم ترش بزيت. مشيت شريت واحد adaptable من باب الخضر، كعبه خضر، ركبت. ايه، بديت ملاقي، لكن مش عجبتني جمله. كانت نعرفها، بديت تضيع في ينقص الماء، نحسه ينقص. كل بعد 3 4 ايام نزيد هكا نص لتر ولا. بعد بديت تضيع الزيت. من لوط. هو من ال boîte كلها. من تحت ال joint. ولا من تضييع الزيت بال façon هذيك تو من جويليا. هاي، وتو شنو مشكلتك تو اللي جيت من اجلها؟ علاش تنقص الماء وتضيع الزيت؟ بالنسبة لنقصان الماء، انت ما كانش عندك قبل ما تنحي culasse؟ ما كانش عندي. ما مشيتش عملت test نتاع fuite ماء؟ لا، ما عملتش، ما عنديش فيه عليه فكره. باهي باهي، خدم ترى، خلينا نسمع صوتها ساعة قبل. يجي جمعتين نحس فما حس يعني مش عاجبني. هي في الاول تمشي ثلاثينات وبعد تمشي quatre. باهي، كي بدلت l'injecteur انت حسيتش بشوية تحسن؟ حسيت شوية تحسن، بعث لي لقيت هذايا هو معناها اللي حطيته هنا بدلته هنا. ايش قال لي؟ قال لي ما تحطوش في لتر باش يعمل كما نقولوا احنا l'équilibre نتاع ال moteur. l'équilibre نتاع الموتور، حطوا لي هنا، ظهر لي هنا المهم. اي، انتم وقت اللي انتم تلوجوا على ال défaut ما حاولتوش تنقلوا من injecteur من بلاصة لبلاصه؟ نقل نقل. نقل. يتنقل معاه défaut ولا؟ ال problème بيدها déplacer. تتنقل لبلاصه اخرى مع معناتها injecteur. injecteur. توا باش نبعثك انا اللي يعمل في اللي tester في ال pression تاع الماء الساعه، هو الاول يشوفه، خاطر اذا كان الماء ما فماش عندك fuite معناتها ال culasse اللي حليته فهو نفس المشكلة اللي يضيع في الزيت، مش joint من اللطف. بدلت لها joint culasse المدة اللي فاتت تجي يفوت بالضبط. بدلت لها joint مش joint culasse. joint cache هذاك. joint cache. هذاك cache. اي، ينجم يكون الموتور على اساس. ينجم يكون ال joint culasse هو هذاك هو نفس المشكل، هو اللي يخلي لك تضيع الزيت من اللوطه من بين ال culasse وال bloc، وهو نفسه اللي يخليك تاكل الماء. طيب، باش نبعثك انا ذاك اللي يعملوا test في الماء. الماء ساعات تبوخ. خلينا منه، هذاك عادي مش مشكل، ما عندوش علاقة بالحاجتين اللي قلت عليهم انت هذوما، هذه كلها ما عندوش علاقة بالموتور. هذه تو عندك مشكلة fuite، عندك مشكلة تضييع ماء، نقص ماء، نقص ماء، وعندك تضييع زيت. هذوما زوج، تنقص زيت تاكل زيت هي. ما تاكلش، ما كانتش الجمله، ما كانتش ما كانتش. تو احنا انت احنا باش ما نسبقوش الاحداث لازم نشوفوا مش fuite نتاع ماء في الماكينه. تو نبعثك للماكينه، ما هي اذا كان ما فما fuite نتاع ماء معناتها متعلقه ب joint culasse، هو اللي قاعد يعمل مشكلة نتاع الزيت ونتاع الماء. لان هنا تو باش تنحي هذوما كلها باش تشوف ال fuite منين جاي. اما توا نبدو بالماء، اي، ومن بعد نمشي للمرحلة الاخرى كان فما حل.